أعزائنا الكرام، مرحبا بكم ومرحبا بكل من التحق بنا على هذه القناة، قناة سلماني أغوموثيرابي. اليوم إن شاء الله تعالى والكثير منكم اللي كيعانيوا من السعال، كيعانيوا من الكحبة، تعانيوا كبار وصغار بالتهاب على مستوى الشعب الهوائية، واللي سبب لنا هذه السعلة وهذه الكحة. لا داعي للحديث عن أسبابها وكيفاش جاتنا الكحبة وشنا هي الكحبة من بالضبط إلى غير ذلك، لأن هذا موضوع يطلب منا وقفة كبيرة ووقت كبير. احنا اليوم جينا باش نتخلصوا منها وبدون أضرار جانبية. نحتاج في الموضوع كامل إلى ما هو طبيعي جدا: عسل وزيوت أساسية. الكل سيسأل عن هذه الزيوت الأساسية. الزيوت الأساسية ممكن أنك تأخذها من أي محل التي تباع فيه الزيوت الأساسية، أو أي تعاونية اللي كتقطر الزيوت الأساسية. ولنا لقاء إن شاء الله تعالى مع معمل لتقطير الزيوت بأثمنة جد مناسبة. إذا سنحتاج إن شاء الله تعالى للكبير وللصغير من شهرين إلى أعلى العسل وزيوت أساسية، اللي هي سنحتاج إلى الزيت الأساسي للنعناع العبدي، سنحتاج للزيت الأساسي للأوكاليبتوس غادياتا، وسنحتاج للزيت الأساسي لشجرة الشاي تيتخ. إذا 3 زيوت مع العسل بالمقادير اللي غادي نعطي غتصوب أحسن مشروب، أحسن سيرو طبيعي فعال إفيكاس 100%. إذا طريقة التحضير سهلة على حساب المقادير. إذا أنا مني غادي نصنع قرعة أو قنينة ديال 100 ml، غنحتاج إلى 90 ml عسل، إذا ما يسمى تقريبا بواحد 90 غرام ديال العسل. ناخذ 90 غرام ديال العسل طبيعي، ودائما كنقلبوا على العسل الطبيعي. أنا بالنسبة لي المقادير ممكن أنكم تستعملوا نتوما الميزان، ممكن أنكم تستعملوا فقط بالملعقة إلى غير ذلك. فالمهم أنك غادي تحصل على 90 ml من هذه من العسل، واللي من بعد غنوصلوا إلى 100 ml من المشروب ديال السعال. إذا هنا غنكون وصلت ل 90 ml أو 90 غرام ديال العسل اللي حنا محتاجينه. وحتى المناحل أو أماكن لتربية النحل غادي يكون لنا زيارة وغادي تشوفوا كيفاش كيتنتج النحل، وكيفاش كيتنتج البروبوليس، وكيفاش كيتنتج الغذاء الملكي، وكيفاش كيتنتج العسل بشكل عام. إذا هنا النعناع العبدي غادي نحتاجوا منه فيها 90 غرام من العسل، سنحتاج إلى 10 قطرات ديال النعناع العبدي. سنحتاج إلى الأوكاليبتوس غادياتا، وهنا كنقول لكم بأن الأوكاليبتوس غادياتا لا هو ولا بالنسبة للزيوت الأساسية الأخرى ليست لها أي أضرار على الأطفال، فلذلك أنا تنقول لكم بأنكم غتعطيوها لأطفالكم وبأريحية وبدون أي مشاكل. وهنا غير باش تعرفوا أنكم غتخلصوا من مواد كيماوية اللي هي جد خطيرة على أطفالنا أيها الأفاضل الكرام. هنا بالنسبة لي الأوكاليبتوس غادياتا فأنا غادي نمشي تقريبا لواحد 25 قطرة ديال أوكاليبتوس غادياتا. جاي أروع مضاد بكتيريا والفيروسات هو زيت شجرة الشاي. الزيت الأساسي لشجرة الشاي يعطي نتائج هائلة في الإنفلونزا، ويعطي نتائج رائعة في مشاكل ديال نزلات البرد ومشاكل ديال السعال. إذا هنا غنحتاجوا منه كذلك 25 قطرة من الزيت الأساسي لشجرة الشاي. نورمالمون حنا عندنا هذه كتمشي ل 25 قطرة، كتهز معها 25 قطرة، فبالتالي انتم راه غادي تكونوا تحسبوا القطرات ديال الزيت بشكل دقيق. بعدها غنخلط الخليط ديالي، وممكن انني ندوزو كاع في بان ماري او حمام مريم باش نحصل على مشروب متناسق جيد للسعال عند الكبير والصغير بطبيعة الحال، لأنه هنا ملي كتكون كتخدم بالزيوت الأساسية فرائحتها كتكون قوية على العينين وكتكون قوية حتى على النيف، فما تخافوش منها إن شاء الله. إذا بعد ما ننسجم العسل، هنا نقول لكم واحد القضية: الزيوت الأساسية راه ما كتنسجمش بواحد الشكل جيد مع العسل. هنا بعد ما غنخلي واحد المدة فغيتعزل ثاني الزيت على العسل. دائما قبل من أي استعمال لازم نحركوه بشكل جيد، وحتى إلا بان لي بأنه جامد ندوزو في حمام مريم ونبدا نحركوه والقنينة مسدودة.
الا ملي كنساليو كنصوبوا الخليط ديالنا كنعمروه في كنينه قاتمه اللون، كنينه قاتمه اللون، وتنعطيو لوليداتنا او للناس كبار. وليداتنا الصغار معلقه في الصباح ومعلقه في العشاء او في الليل، معلقه صغيره مده اسبوع، مده اسبوع. بالنسبه للكبار فكنقدروا ناخذوا ملعقه كبيره في الصباح وملعقه كبيره في الليل لمده اسبوعين بدون اي اضرار جانبيه. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه هذه لمشاكل السعال كيفما كان، وحتى مشاكل الالتهابات الرئويه. دمتم في رعايه الله. الى فيديو اخر. هذا اخوكم الباحث احمد السلماني كيحييكم. السلام عليكم.